لتاني مرة. ادهم بقى يا جدعان عاوز يعمل تحدي انا بقى جاي له اندومي. تاني والمره دي بقى راهنكم اللي انا هخسر. هو المرة اللي فاتت كان الاندومي ايه حامي عليه شوية، فقال لي لا هات لي حاجات كده ايه الواناتها ومفكر بالالوان، فجبنا ده. انا ما اعرفش نوعه والله، بس اهو حار برضه. وجبنا دوت. بس انت هتاكل ده ولا ده؟ هاكل دوت، شكله كده اخفف كده ولونه بناتي شويه. ونفس التحدي يا جدعان، مش كل شويه هجيب الفلوس، التحدي على 500 جنيه بس اللي يخلص الاول. هو مفكر بالالوان. هتختار ايه بقى؟ اختار ده خلاص. قال انت عليا المره دي هحاول اعلم عليك. كل واحد يفتح كيسه. تاني يا ادم، يعني المره اللي فاتت كنت هيجيلك شلل تقريبا. ايه ده؟ ده فيها ما صوص تاني. بتحرمش. ايه ده؟ بس هي مش بالالوان على فكره، يعني ده لونه بينك، بس انا هفكركم هيبقى عامل ازاي. بص على هبوظك المره دي يا لهوتي. يا لهوتي محمد ام النجم. يا فاشل يا اللي هتخسر. هنشوف يا مين اللي فاشل يا اللي هتخسر. بيتحدانا انا يا جدعان، مجنون والله. انتوا تعرفوا ان انا بخش معاه التحدي هكسب، يعني عارفين اللي هي الصفقات هنشوف مين اللي هيكسب المره دي. السهله فستاني اللي هي الحاجات. يا عم امسك بس كده وريني بقى هتعمل ايه. على جنب كده بقى. بص يا رجاله بقى المشاكل اللي هتنزل. ده عمليات والله، بيجيب عمليات بواسير ومشاكل يا لهوي كلها تحتيه. يعني كلها مشاكل مش فوقيه تحتيه. بص المنظر، بص المنظر يا باشا. احنا نحب المشاهدين تتفرج على كل حاجه، ما بنخبيش عنكم اي حاجه. اهو بصوا اهو كله، ولا نسيب شويه. ده انا هفضيها، ده انا هحطه جنب بس ما يعجبنيش البواسير. ودي التوابل بتاعته. بص الصوابع عامله ازاي، احنا لسه ما عملناش حاجه. دي قص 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 قص. انا احب افرجك على كل حاجه والله. نزل بقى كله كده. واو والله شكله تحفه صح؟ والدخان كده طالع. اه والله. ده معلم وكل. بص منظر جامد قوي. لا صدق حميها. بس مش زي اللي فات. مش زي بتاع اللي فات. ده المره اللي فاتت ده انا خدت معلقه كنت هموت فيها. انت بتاكل اكتر مني. انت قلت تكسبني. انا بتاع احمى منك على فكره، بس هكسبك انا. هنشوف مين هيكسب. هنشوف. انت اصلا دقت بتاعي؟ يلا خد معلقه زي، خد معلقه زي كده. استنى يلا مع بعض. استنى 1 2 3 قدام اهو. هكمل. صعب بس احنا رجاله وهنكمل للاخر. خليكم معانا. واو. نقلع الزنطه بقى عشان كده الموضوع كده. كمل ولا خايف ولا ايه؟ انا اللي اخلص الاول خلاص. انا انسى اللي انت تفوز. يا جدعان ما ينفعش ادهم يتحداني. انا صعب وقلت له، قال لي هحاول مره تانية. مفيش مره تانية ولا تالتة ولا كل مره رابعة. تفوزني. تبصوا فاضل قد ايه؟ يا جدعان حامي قوي. جاتش على المعلقه دي. بصوا يا رجاله انا خلصت اهو. هو اللي وهو لسه كالعاده.
فطبعا انا اللي كسبت، ده الطبيعي، انا مش مستغرب يعني. لو حد مستغرب براحتكم، انا مش مستغرب. بس لو حد عاوز يخليني اتحدى ادهم تاني يبعت لي تحت في التعليقات، وهجيلك تاني عشان تعرفوا ان هو فاشل وملوش لازمه. هو كل مره يجيب لي نوع اندومي غريب وبكسبه برضه، بفوز عليه، لان ده خلي بس طبيعي يا التحدي جدعان. التاني انا ملك وهوريك هعمل فيك التحديات. ايه. ويلا سلام. باي.